السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا في أحسن الظروف إن شاء الله يا ربي. البنات اليوم إن شاء الله بغيت نوريكم شنو خيط مؤخرا. المهم هذا قفطان في الغوص بتوب المبرة. درتو هكايا ايفازي، درت لي اون سانتور صايبتها انايا سامبل بالصم وفيها اون بروش او ميليو. بالنسبه للطرافاي اللي درت ليه، هذاك اللي هابطين معاه داك الزواق اللي هابط معاه حدا السويفه، فحال دي بروش بالحجر. استعملت بزاف تاع الاحجار مختلفين في اللوز الغوز، في الكولور غوز، نو غوز برونز وكريمي وشميشات. المهم راه عندي الطريقه ديالهم في القناه لا بغيتو تشوفوها. فوالا درت هنا هابط من الفوق حتى لتحت، درت وحده في الظهر وفي لي مونش عاوتاني درت وحده طويله شويه. صافي هادشي مهم، هادشي هو الاساس ديال هادشي كيفاش صيبته. المهم وكيف ما كتشوفوا معايا السفيفه راه في الارجونتي ضفيره زويونه سمحر في الارجونتي. فوالا المهم نخليكم تشوفوا مزيان الصوره. نتوما هنايا كنقرب قلت لكم هنايا في لي زيبول درت دي بروش هابطين هكاك بالهبل، بحال ملي كتحركي كيبان داكشي هكا كيتحرك كيجيو زويونين. صافي جا زوين سامبل با ترو شارجي. المهم جا زوين. وبالنسبه للقفطان الثاني هذا صايبته بهذا بالارجونتي ودخلت فيه حجيرات في البلو. هو يا مبرة حتى هو مبرة جوهره غازي كيقولوا لها. فوالا حتى هو هبطتو شارجيتو حتى لتحت، راه وريتو لكم حطيت لكم في القناه الطريقه ديالو. بالنسبه لا سانتور نفس لا سانتور لحقاش هادو كاملين تاع نفس لا كليونت اون جون ماريي. المهم درت لها اون سانتور وحده غتلبسهم بجوج لحقاش بحال بجوج مخدومين بالصم وبالارجونتي. دونك درت غير سانتور لي دو بور لي دو. هنا درتو هبطتو حتى لتحت ودرت في لي مونش، درت ديغيير صفيفه هابطه حتى لتحت بالعقاد. اللي بغات تشوف الطريقه ديال الخدمه ديالو راني دايرها في القناه. طريقه سهله ماشي صعيبه. كيبان هنايا كيبان شارجي ما مفهومش الخدمه ديالو ملي كتشوفوه هكا، مي راه طريقه سهله كيفاش كيتخدموا. انا درت كيف ما كتشوفوا اللور حتى هو جا زويون. كيبان زوين صراحه عجبهم بزاف هي وماماها. هذا حتى هو هذا واحد الثوب بحال النوع ديال الصاري. ما بغيتش نخدمو انا بالطريقه القديمه اللي بالسفيفه، وهذا درتو اوريجينال هكايا شي حاجه خفيفه وزوينه ومختلفه. درت لي موتيف الفوق والتحت مش بيان شارجي زعما من الفوق ومن التحت والوسط خفيف، وفي لي مونش تاني صافي جا زويون ومختلف على الاخرين. بالنسبه لا سانتور كيف ما كتشوفوا درت الثوب اللي درتو لتحت كيتسمى لازير، هو اللي خديته درت به لا سانتور ودرت اون بروش في هذاك اللون اللي باللون تاع هذاك العقيق باش نخرج العقيق باش يبان. المهم كيف ما كتشوفوا هانتوما تا هو عجبها جاها زويون. بالنسبه للكول درتو باطو، هنا راه دايره فنيتات لحقاش الا ما درتهمش كتهبط ليا من المانكا حيت ما عندهاش كتاف عراض. المهم راه الفصاله ملي كيتلبس كيكون احسن. صافي وهنا جليليبه، هاد الجليليبه هذه خدمتها بالسيبورات في اللوينات، درتهم هكا هابطين. خلطت اللوينات باش يجي لنا المنظر زويون. وكيف ما كتشوفوا خديت الشربيل ديالها وزوقته ليها فحال هذاك الزواق اللي درت في الجلابه درتو ليها في الشربيل باش يجي اسورتي مع هو في الكارتيه وهي مخدومه بالكارتيه. جا زويون معها. صافي المهم هادشي اللي كاين. نتمنى يكون عجبكم هادشي اللي خيطت مؤخرا. ولا بغيتو شي موديل ولا شي حاجه فيهم نحطو لكم مرحبا، يا با سوسي. نقول لكم السلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.